السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا فيكم في قناة ناصر وورزون. فيديو اليوم وهو مراجعة للعبة إيكو جينيريشن. اللعبة هاي نزلت جديد على الأسواق وصارت متوافرة داي 1 من خلال خدمة الجيم باس للإكس بوكس. قبل ما نبلش الفيديو لو سمحتوا إذا كنتم مشاهدين جداد لأول مرة بتشوفوا قناتي بتمنى منكم الاشتراك في القناة لمزيد من المحتوى ومراجعات الألعاب. من الوهلة الأولى لعبة إيكو جينيريشن بتعطيكم إحساس جاي من مسلسل سترينجر ثينجز، خصوصا الموسيقى والقصة والخلفية تبعتها، وهي عبارة عن أطفال في مجتمع صغير بيواجهوا ظواهر غريبة وخارجة عن الطبيعة، وبيحاولوا يستكشفوا السر وراء هاي الظواهر من غير ما طبعا الراشدين اللي حواليهم يتدخلوا للأسف. لعبة إيكو جينيريشن بتحكي عن طفل متوسط العمر مع أخته الصغيرة اللي بنطلقوا برحلة ليكتشفوا تفاصيل اختفاء والدهم من حياتهم، واللي بعدين بهاي الرحلة راح يواجهوا فيها وحوش، يعني من غير مبالغة 10 مرات أضعاف حجمهم. اللعبة في بدايتها بتخليك تختار الشكل لشخصيتك الأساسية اللي للأسف هو محدود كتير جدا، يعني ما بسمح لك تعدل تفاصيل الشخصية. كل اللي بتقدر تعمله انك تختار تصميم من التصاميم المفروضة عليك اللي للأسف كانت جدا محدودة وبشعة، وما بتسمح لك يعني فعليا انك تعدل على حتى ألوان وتصاميم الملابس تبعتهم. بنفس الوقت اللعبة برضو بتسمح لك انك تختار اسم الشخصية اللي بصير يظهر في نصوص الحوار لما تصير تحكي مع الشخصيات المختلفة في اللعبة. طبعا بالإضافة إلى الأخت الصغيرة اللي راح تكون رفيقتك طول المشوار، بتقدر إنك أنت تجند واحد من الحيوانات الأليفة اللي راح يصير معك عضو الفريق الثالث. فعليا هذا راح يكون العضو أو يعني الطرف الثالث من الفريق، فعليا هو من الحيوانات أو ممكن يكون شغلات غريبة، يعني ممكن يكون قطة أو كلب أو حتى راكون أو رجل آلي صغير، وممكن بالآخر انك انت برضو تجند مخلوق فضائي جاي هايبرد ما بين أرنب على غزال. انت واعضاء فريقك مثل ما حكيت راح تواجهوا وحوش طول الطريق اللي راح تكون تلاقي قتالها، بمعنى انه هو تين بيس. اللعبة هي عبارة عن قتال مبني على الادوار، بمعنى انه انت وفريقك لكم دور وترتيب في الهجمات، والاعداء برضو لهم نفس الاشي، يعني شبيه بالالعاب التانية خصوصا الالعاب اليابانية. بس هون لعبتنا راح يكون او تعمل إلك دور، بحيث انه القتال ما بيشمل فقط انك تختار الهجمة او القوة الصحيحة اللي انت لازم تلعبها عشان تضمن الضرر، بس لا، فعليا لعبتنا بتخليك تتدخل بشكل تفاعلي، انك انت تكون مسؤول عن ادخال مجموعة من الاوامر والكبسات من الكنترولر اللي بيختلفوا طبعا حسب الهجمة والقوة اللي انت عم تستعملها. ادخالك لهاي الاوامر صراحة بالشكل والتوقيت الصحيح بضمن انه الضربة تبعتك تكون اقصى اشي ممكن. نفس الاشي برضو بنطبق على هجمات الاعداء، بمعنى انه كل مرة العدو بهجم فيها عليك بيكون طبعا باسلوب مختلف، كل عدو بيكون له هجمات مختلفة واسلوب هجوم مختلف. بيكون نفس الاشي مطلوب منك تضغط على كبسة الاي بشكل متناسب مع الهجمة، بحيث انك تضمن انه دفاعك عن حالك، يعني الشخصية اللي عم بيتم الهجوم عليه، يكون الضرر اللي بحصل له اقل ما يمكن. هون صراحة النقطة اللي خلتني أكره اللعبة، لأنه للأسف راح تشوف حالك إنك بتواجه وحوش مش بس أكبر منك بالحجم، بس برضو صحتهم أضعاف صحتك، يعني راح يكونوا يمكن ضعف أو ضعفين صحتك أنت وفريقك، وبالتالي كل عملية إدخال سواء كانت هجوم أو دفاع إذا ما كان توقيتك فيها صحيح راح تلاقي حالك بتخسر بشكل كتير، اللي يعني فعليا خلاني لأول تجربة للعبة إني أكرهها. طبعا اللعبة مثل أي لعبة RPG بتسمح لك إنك تستعمل برضو أدوية بقتالك، إنه من خلالهم تقدر تسترجع جزء أو بعض أو حتى كل صحتك، بس هدول للأسف بيستهلكوا دور الشخصية اللي عم تاخدهم، بمعنى إنك أنت لازم تكون حذر واستراتيجي باختيارك لمتى تستعمل هاي الأدوية، وأي شخصية اللي يستعملها وأي شخصية إنه يستفيد منها. طبعا استعمالك للأدوية خارج القتال ممكن انك تستعمله عشان تسترجع صحتك،
بس مبدئيا اللعبة أصلا بتعطيك طريقة مجانية لاسترجاع الصحة خارج القتال، إنك أنت فعليا الأوبشن موجود إلك إنك ترجع لبيتك، لمنزلك، لسريرك، من أجل إنك أنت تنام فيه، للتخت اللي بيعمل لك علاج لكل الشخصيات وبرجع الهيلث كاملة. طبعا نومك في السرير ما راح يقدم وقت اللعبة، يعني ما راح تشوف حالك عم تتقدم بالوقت إنك كنت صبح وصارت ليل، بس هي عملية نحكي روتينية موجودة باللعبة من أجل إنك تعمل ريسيت للهيلث. هون برضو واحدة من النقاط المزعجة للعبة، لأنك صراحة راح تلاقي حالك دائما بعد كل قتال متبهدل بشكل غير إنك أنت ما راح تكون قادر أو لائق إنك تستمر بشخصياتك أو بعضهم أو واحد منهم، راح تلاقي إنه شخصيتك واقف على آخر نفسه من صحته. فمشان هيك بدل ما إنك تستعمل الأدوية اللي للأسف محدودين العدد والندرة باللعبة، راح تشوف إنه الأوبشن الوحيد المجاني وطبعا اللي نحكي الفيزبل أكتر لإلك إنك ترجع لبيتك عشان تعمل ريست. طبعا الأدوية هاي اللي انت بتقدر تشتريها او المواد العلاجية بتقدر تشتريها بمصاري. هاي المصاري فعليا الطريقة الوحيدة او التنتين اللي ممكن تحصل عليهم في هاي اللعبة، وهو عثورك عليهم رميين على الأرض في مناطق والأقسام المختلفة من العالم. والطريقة الثانية للحصول على هاي المصاري وهو من قتالك للوحوش، يعني فعليا بعد كل معركة انت بتنتصر فيها شخصياتك رح يكسبوا مبالغ مالية معينة، بالإضافة إلى الإكس بي اللي بعد ما أنت تجمع القيمة المطلوبة منك فيه رح تتطور شخصيتك، وبتخليك تختار إنه هدول النقاط تصرفهم على تطوير الصحة أو الهجوم أو السكيل بوينتس. طبعا اللعبة بتسيب حرية الاختيار إلك بعمل هاي التطويرات، اللي صراحة أول تجربة إلي في اللعبة يعني خلتني أنا أطور شخصياتي بشكل خاطئ، اللي جعل اللعبة أصعب من الطبيعي لأني ما عرفت أركز أولوياتي وتطويري على إيش ولا إيش. طبعا السكيل بوينتس اللي حكيت عنهم اللي اللعبة بتسمح لك تطويرهم هم الطريقة الوحيدة اللي بتخليك قادر على استعمال الهجمات الخاصة لكل شخصية. كل شخصية بفريقك سواء كان الشخصية الرئيسية أو البنت أو حتى الحيوان الأليف على اختلاف نوعه، هاي الهجمات الخاصة فيه هي طريقك للنجاح. يعني الأوبشن الوحيد اللي ممكن أنت من خلاله أنك تفوز بالمعركة هو أنك تستعمل هاي الهجمات، لأنه الهجمات الأساسية المجانية يا دوب تعمل أي ضرر. فالسر للنجاح هو أنك تستعمل هاي الهجمات، لكن للأسف محدودية هاي النقاط بيعمل مشكلة تانية، لأنه راح تلاقي حالك بأغلب المعارك أنك نقاطك خلصت وأنت لسه يا دوب بأول المعركة، خصوصا إذا كان تركيزك في تطوير الهجوم والدفاع. كل ما كنت انت كسبت ليفل انت كنت عم بتطور هجومك ودفاعك واهملت السكيل بوينت، راح تشوف انه هاي النقاط عم تخلص معك بشكل جدا سريع. طبعا للأسف اللعبة جدا محدود بقدرتك على استرجاع هاي النقاط السكيل بوينتس اللي احنا بنستعملها عشان الهجمات الخاصة. يعني خصوصا جوا المعركة الطريقة الوحيدة انك تسترجع هاي السكيل بوينتس فعليا هو انك تستعمل واحدة من الكوكيز او يعني الكعكات اللي انت بتحصل عليهم من هذا العالم. بس عشان تكونوا عارفين بهدول موجود منهم فقط 5 حبات، يعني طول رحلتك بالعالم 3 من هدول كعكات اصلا راح تلاقيهم بمرحلة جدا متقدمة من اللعبة، يعني راح تكون فعليا لما توصل لها يعني ما راح يفيدك حصولك عليهم، لانك انت راح تكون واجهت معارك قبلها كتير اللي ممكن انت وقتها اصلا تكون كرهت اللعبة وقررت انك ما تكمل بسبب الخسارة المتكررة لعدم وجود سكيل بوينتس كافية، او انك انت تبلش سيف فايل جديد وتحسن عملية تطوير شخصياتك زي ما أنا سويت فعليا، لأني عملت سيف جديد وبلشت من أول وجديد، بس هالمرة حسنت اختياري من تطوير أو اختياراتي لتطوير الشخصيات. طبعا هدول السكيل بوينتس الحمد لله بين كل معركة ومعركة بيعملوا ريست، يعني ما تخافوا، ما راح تفكروا هدول السكيل بوينتس انهم ثابتين يضلوا زيرو بضلهم زيرو، لا فعليا مع كل انتصار او خسارة للمعركة فعليا بيرجع بيعمل ريست. طبعا هاي الهجمات الخاصة اللي بتستهلك السكيل بوينتس للأسف ما بتكون متوفرة إلك بشكل كريم من اللعبة، يعني ما راح تكون موجودة باي ديفولت ولا راح ينفتحوا لك مع تطور الشخصية، بينما أنت كلاعب لازم تدور عليهم بشكل فعال. يعني سواء كانت هاي المهارات هي طبعا يتم حصولك عليها من خلال ما نحكي حصولك على مجلات الكوميكس، يعني مجلات القصص المعروف عنها الكوميكس زي ما بسموها، هاي بتكون موجودة في العالم، ممكن تكون مرمية هون أو هون، وممكن تأخذها كجوائز إلك على مهمات معينة، أو حتى أنك أنت ممكن تشتريهم
في بعض المناطق. طبعا صحتك مثل ما حكينا ما بتعمل ريست بعد كل قتال، بمعنى انك انت سواء فزت او خسرت صحتك رح تضلها على حالها بنهاية هذا القتال، اللي بيخليك عن جد انك انت تقضي وقتك عشان ما تصرف الادوية طبعا، لانه انت رح تلاحظ انه الادوية والمواد العلاجية للاسف جدا محدودة وتكلفتها جدا غالية بالنسبة لانك انت المصاري اللي بتكسبهم، ففعليا راح تقضي وقتك وانت رايح جاي للبيت عشان ترجع صحتك لكاملها. وبالحديث عن الخسارة، يعني بما انه عم نحكي عن موضوع الخسارة وهو اشي اكيد راح تواجهه يعني بشكل متكرر، ما تتوقع حالك راح تضلك تفوز. الحمد لله اللعبة كريمة من ناحية التشيك بوينتس، ففعليا بعد كل خسارة راح تواجهها يعني فعليا اللي راح تخسره انك انت راح ترد ترجع بس للتشيك بوينت اللي كانت قبل القتال، وهي فعليا راح تكون قبل القتال، لانه اللعبة كتير كريمة من ناحية التشيك بوينتس، انه كل ما تنتقل من صورة لصورة بتعمل او من كل منطقة لمنطقة بتعمل تشيك بوينتس، وحتى امرات قبل دخولك للمعركة بيكون ينعمل اوتوماتيك تشيك بوينتس. ففعليا اللي راح تخسره بموتك او خسارتك ليس انك انت راح تلاقي حالك اللعبة رمتك بمناطق بعيدة كتير. الزنخ بموضوع خسارتك فعليا انه اذا انت استعملت اغراض من ناحية انك انت رجعت صحة او رجعت ريست للسكيل بوينتس او استعملت نحكي مواد هجومية على الاعداء، فعليا كل اشي انت استعملته قبل خسارتك راح يتم برضه استهلاكه، يعني فعليا راح تشوف حالك لما ترجع للتشيك بوينت هاي راح تكون اللعبة برضه مستهلكته. يعني التشيك بوينت فعليا اللي انت راح ترجع له هو كأنه مش تشيك بوينت، بينما هو بس انه برجعك الى هذا الموقع، بس كل اشي انت استهلكته بهاي المعركة بضله مستهلك. فبالتالي بدك تيجي تتخيل حالك اذا انت خسرت مع استعمالك للأدوية، فتخيل حالك شو راح يصير فيك من غير هاي الأدوية. هون اللعبة برضو للأسف بتخليك انه تصير تكرهها بشكل انك يعني راح تضطر تستغل نظام الداشبورد، انك انت تطفي اللعبة من خلال الداشبوردنج وترد ترجع مرة تانية للتشيك بوينت الفعلي اللي كان قبل استعمالك لهاي المواد. اللعبة صراحة جميلة من ناحية تصاميم العالم والألوان، وبتخليك تشوف مناطق مختلفة التوقيت سواء كان ليل ولا صبح ولا مغرب، بس الغريب انه هدول المناطق هم اصلا بنفس المدينة ولكن كل واحد له توقيت مختلفة. هاي النقطة اللي انا بس هيك استغربت فيها، بس ما بدي اتدخل كتير بهاي التفاصيل لانه اكيد هيك كان المخرج بده. بس للأسف جمال هاي المناطق راح يضيع بسبب انك راح تقضي وقتك وانت رايح جاي رايح جاي ما بين مناطق القتال لبيتك عشان تقدر تعمل ريسيت لصحتك، اللي بالنهاية راح تخليك انك تكره هاي الاماكن بسبب انك انت راح تنتقل فيها بشكل متكرر يمكن لا نهائي. اللعبة بوقت لاحق راح تعطيك اماكن تانية عشان تعمل ريسيت للصحة تاعتك فيها، بس هدول الاماكن وهو مكانين اصلا فعليا راح يجوا باوقات متأخرة من اللعبة، اللي فعليا لما توصل لهم راح تكون ايدك اخذت على انك انت ترد ترجع لبيتك. بس يعني انا كنت بتوقع انه كان ممكن انهم يعطوك اماكن راحة اكتر بدل ما تضلك رايح جاي ما بين هاي المناطق ورجعتك الى المنزل. طبعا صعوبة اللعبة ليس فقط في القتال المعتمد على ردة الفعل، يعني اللي ممكن يخلي ناس للأسف غير قادرين على التأقلم مع اللعبة هاي، بس فعليا اللعبة بتتطلب منك انك انت حتى تحل ألغاز مختلفة موجودة على مستوى القصة، سواء كانت هاي القصة الرئيسية تبعتنا او القصص الجانبية اللي صراحة يعني من غير مبالغة مش قادر أفصلهم عن بعض، لأنه اللعبة فعلا ما فيها أي تفريق واضح ما بين المهمة الرئيسية أو القصص الجانبية، لأنه صراحة حتى ما فيها قائمة للمهمات في اللعبة، يعني ما بتعرف شو المطلوب منك ولا أي طريقة أنت أصلا تتذكر فيها شو المطلوب منك. بتحس اللعبة بكل مهماتها مثل المهمة الواحدة وما بتقدر تفرق مين من مين وشو اللي بفتح المهمة اللي بعدها. لعبة إيكو جنريشن بتحصل على تقييم المتواضع علامة 7/10، اللي للأسف هم حاصلين بسبب إنه نظام القتال فيها اللي معتمد على ردة فعل كتير عالية، أمرات ببعض المناطق وبعض الوحوش كانت ردة الفعل تكون جدا مبالغ فيها عشان أنا أتفادى أقل ضرر ممكن أو أحصل على أقل ضرر ممكن. قتالها متكرر، قتالها راح يكون جدا طويل، راح تلاحظوا إنه في قتالات مع بوسز راح تأخذ منكم أمرات 10 إلى 15 دقيقة، اللي يعني من هاي الشغلات بالإضافة إلى كل العيوب اللي أنا حكيتها من قبل للأسف خلى علامتها 7. بس يعني التصميم والمحاولة كانت جيدة من المصممين. يعني إذا أنت عندك فراغ وعندك نحكي الفراغ من الألعاب، ما أنا ممكن أحكي لك إنه جربها، أعطيها تجربة، شوفها
إذا أنت شفتها صعب من أولها أعطيها فرصة تانية، لأنه أنا بس أعطيتها الفرصة التانية لهاي اللعبة فعليا قدرت أتمكن منها وسيطرت على طريقة اللعب الصعبة تبعتها. وأنا اوريدي عامل لها دليل، أو يعني اوريدي أنا سويت الجزء الأول لإلها، والآن بصدد إطلاق الجزء الثاني لتختيمها كاملا. فإذا أنت استصعبت لمرحلة من المراحل التقدم في القصة، في دليل موجود على القناة إن شاء الله اللي بيسهل لإلك هاي المهمة. أنا شاكر لكم مشاهدتكم، بتمنى لكم إن شاء الله نهار سعيد. وتنسوش قبل ما تنهوا لو سمحتوا إذا كنتم مشاهدين جداد تعملوا سبسكرايب للقناة وتعملوا لايك، حطوا لي كومنتس وآراءكم باللعبة إذا جربتوها ولعبتوها. شكرا لكم والسلام عليكم.